سلمى نور الدين بطلة المسلسل الناجح سلامات أبو البنات أخيرا تدخل القفص الذهبي. وقد شاركت معكم سلمى مقتطفات من زفافها. لا نعرف من هو العريس. العريس ما كنعرفوهش شكون هو، ما ظهرتوش، حاولت ما امكن ما تظهرش العريس، ما عرفناش بالضبط شكون هو العريس ديالها. لكن ملاحظتي انا بانها تبارك الله عليها جات غزاله، وهي دائما غزاله، جات كتحمق ما شاء الله عليها، ربي يحفظها من العين. ولكن ملاحظتي انا كتطوانيه، هي اصلا من مدينة تطوان، يعني ما عملتش التقليد التطواني. يعني حنا هاد اللباس في تطوان كنلبسوه مورا اللبسه التطوانيه، هي ما لبستش اللبسه التطوانيه، حنا كنعدلوه زايد، يعني ضروري عندنا اللبسه التطوانيه، هي ما عملتهاش. يعني نهار الحين كنعدلو الشدة، كنعدلو اما الشدة اما السمنيه ديال البحر، ما عرفتي واش عملتها في الحنة ولا لا، حيت هذه مقتطفات غير نهار العرس ديالها ماشي من نهار الحنة. هذه ملاحظتي عليها. اما هي تبارك الله عليها جات فنه وباين داكشي متول ومقعدد. والحفل بحال اللي سمعت بانه كان غا مع العائلة ديالها والاصدقاء ديالها، عدلته هيدا اسري، يعني غا مع الاسرة ديالها والاصدقاء ديالها، وربي يكمل بالخير.